سلام الله على الجماعة الطيبة، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عليه الصلاة والسلام. البنات، بعد تأخير اللي تقريبا شهر حجيكم ولا جيتكم بوصفة من قلب الورشة. وصفة واش نحكي لكم من أروع ما يكون، تحمر الوجه للمناسبات، للأعياد، للأفراح وليالي الملاح. واش عندي هنايا كمقادير؟ هنا راح نستعمل كمية قليلة وانتم ضاعفوا الكمية. هنا واش عندي؟ 70 غرام سكر العادي، 50 غرام لوز مملوط ولا بيض، عندي 150 غرام لوز احمر، وعندي 100 جوز، عندي ملعقتين اكل عسل وملعقتين اكل كاكاو البني يكون نوعية المليحه، وعندي حبه بيض كاملة. ومن بعد نروحوا للصفار كما نقدروا نستعملوهم في اثنين. واش راح ندير؟ الحاجة الاولى نرحوهم متوسط ونعاودوا نرجعوا. شوفوا البنات، هنايا بعد ما رحيتو شوفوا القوام تاعو كيفاش راح يكون هكا خشين. راكم تشوفوا واش راح ندير. هذه السكر هذا نعاود نحطو معاه ونعاود نرحيه كيما قلت لكم حتى نتحصل على اللوز نتاعي يكون مرحي تحت شوية المتوسط. هنا البنات قلت لكم، شوفوا البنات، انا شريت تاع الميزان هكذا، شنو تاع الميزان؟ la vanille، كاكاو، الجوز، هادو كامل، ال noix de coco، هادو كامل شروهم بالميزان خير. هنا الا كانت كمية النوعية مليحة استعملوا ملعقتين. واش راح نديرو دوكا؟ راح نستعملوا العسل كما قلت لكم، نستعملوا مغرف بنات، المغرف تكفي. شوف parce que راهو ثقيل بزاف. انا قلت لكم ملعقتين ياك، نتوما استعملوا ملعقة الا كان ثقيل، الا كان خفيف استعملوا ملعقتين. راني نمد لكم الطريقة يعني نمدها لكم سوايه سوا البنات باش ما تغلطوش فيها وباش تنجح لكم. واش ندير باش الفيديو ما يجيش طويل؟ نحكم هذا ال mélange ونكسر البيض. وشنو بك تكونوا ديروا البنات؟ ديروا بالعقل، خاصة الا كان البيض حبه كبيرة. بسم الله. دوكا نبقى هكذا حتى ننطم العجينة تاعي تكون lisse، ماشي lisse، تكون يعني شاده. شوفوا هنا البنات، هاي لك ما طمتليش. دوكا واش راح ندير؟ راح نزيد صفار حبه بيض، صفار بك. كي ندير صفار حتى تطم. شوفوا البنات، هالك درت الصفار وخليت لكم البياض. هنا هايلك la pâte تاعي كيفاش تكون. شوفوا البنات، هنا بعد ما خليتها ريحت راح تطلق هذاك التعسال نتاعها هذاك، فهمتوا؟ نرشوا، نحاولوا نعاونوا رواحنا غير بشوية فرينه. احكموا الطابع اللي يعجبكم وديروا به ياك البنات. حكموا اي طابع حبيتوه نتوما وديروا، نتوما دبروا لسانكم، حبيتوه carré، حبيتوه مدور، حبيتوه السمك نتاعو 2 سنتيم، وطبعوا. شوفوا البنات، هنا بعد ما كملتو حطيتو فيه على ورق الطهي، راح نحطوه يطيب مدة يعني 10 دقائق لا اكثر. البنات هنا ينشف لنا غير البيض هذا مكان. دوك راح تشوفوا la suite تاع الطلبيه هذه. الطلبيه فيها mélange تاع هذه الوصفة تاع les pyramides، تاع شوية les sablés secs، ومن بعد تشوفوا نحط لكم كل شيء تشوفوه. شوفوا هنا البنات القوام تاعها كيفاش يكون. هنا راني قلت لكم البنات عطوا لها برك 10 دقائق في الكوشة ال maximum البنات تنشف. حنا عندنا البيض برك اللي ينشف، ما نمسوهاش حتى تبرد تماما. واش راح نديرو؟ نحكمو chocolat blanc، ما نزيدو لها حتى اضافه الا الزيت. شوفوا ال chocolat blanc نهار تذوبوها على حمام مائي راح تكون ثقيلة، باش نخفوها بالزيت. في كل علبة نديرو فيها ملعقة نتاع اكل زيت ونبقاو نحركو حتى تخفاف. شفتيها ما خفاتتش يعني ما ولاتش خفيفة، زيدي لها الزيت. هاي لك بعد ما طليتها بالشوكولا خليتها نشفت مليح تماما. دوكا ال nacré alimentaire، وهاوليك الشكل النهائي. شوفوا هنا الطلبيه هذه ما شاء الله خرجت ما شاء الله. شوفوا الوصفة نتاع نهار اليوم البنات، اعتمدوها وجربوها راح تحمر لكم بزاف الوجه. السومه تاعها، السعر تاعها البنات 15000. المذاق تاعها ما نحكي لكمش، والله ما نحكي لكم يا البنات، اصلا كل ما قد ما نحكي لكم ماشي راح نوفي. بنه بنه علامة، فخامة، حلوة راقية ممتازة، معلكه معسله من الداخل. اقل ما يقال عنها واش نقول لكم البنات، جربوها وراح تشوفوا. شوفوا القوام تاعها شحال يجي، تتقسم يعني بسهولة وتكون معسله لداخل. شوفوا راح تكون معلكه ومعسله. شوفوا la brillance تاعها البنات، راكم تشوفوا طرية معسله مخرجت علامة. هذه هي حبيباتي، شوفوا الوصفة هذه اعتمدوها كما قلت لكم. السعر تاعها يعني حطيت لكم المقادير، تبعوها وتبعوا الطريقة واكيد اكيد راح تنجحوا فيها باذن الرحمن. كما قلت لكم البنات، هذه بعد مده راني يعني عندي مده ما حطيت لكمش، جيتكم بالوصفه هذه من قلب الورشة. دعوه الخير بقول لك البنات. تشكيله تاع الحلوة تاع نهار اليوم راكم تشوفوا، راح نحط لكم كامل الروابط تاع الحلوة هذه خدمتها معكم شحال من خطره، كيما les pyramides راكم تشوفوا خدمتها معكم، راح نحط لكم الرابط تاعها باش تعاودوا ترجعوا. خرجت ما شاء الله. Sablé sec au chocolat راكم تشوفوا هنايا. هنا هذه غير اللوز البنات، غير اللوز طليتها بالشوكولا كيما راكم تشوفوا، درت لها هذاك الريش هنا على حساب la commande تاع la cliente تاعنا. هذه صابلي عادي، غلقتها ولا لصقتها بزبده، كريمة الزبدة، طليتها بالشوكولا. هنا عندي المشوك البنات كيما راكم تشوفوا. التشكيلة هذه من كل حاجة شوية شوية. صابلي هنا عادي. هذه هي الطلبيه تاع نهار اليوم البنات، من كل حاجة شوية شوية خرجت لها علامة. وما نحكي لكمش على الوصفة تاع نهار اليوم، علامة فخامة ما نحكيش، top du top. ان شاء الله برك تجربوها وتعجبكم، وخلوا لي التعليقات، ما تنساوش ال partage لخياتكم. كذلك نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير البنات. دمتم اوفياء. سلام سلام.